بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أهلا بيكم في أول حلقة من حلقات المجموعة الأولى، مجموعة حلقات إدارة الوقت. بشكر كل الناس اللي شاركت وعلقت عن الحلقة اللي فاتت. يمكن احنا بنسجل مجموعة حلقات مع بعضها، فاحنا لسه ما قرناش التعليقات دي. لكن بإذن الله بعد ما نخلص أو نيجي نسجل المجموعة الجديدة هنبتدي إن احنا نعلق على الملاحظات بتاعتكم ونقول لكم احنا ايه الحاجات اللي طلعنا بيها وايه اللي هنبتدي نشتغل عليه الفترة الجاية بإذن الله. فما تحرموناش من تعليقاتكم. يمكن احنا اخترنا الموضوع بتاع إدارة الوقت ده إن احنا نبتدي بيه في المجموعة الأولى، لأنه موضوع على حد كبير بيهم كل الناس. بيهم الطالب في دراسته إن هو إزاي يقدر ينظم وقته بحيث يقدر يوزع وقته ما بين إنه يذاكر كويس، يقدر إنه يستوعب بفاعلية ويوظف وقته صح، وفي نفس الوقت ما يحرمش نفسه من إن هو لو عايز يخرج مع أصحابه، عايز يلعب كورة، عايز يعمل أي نشاط مختلف عن المذاكرة، يقدر إنه يعمل ده بطريقة مظبوطة، يعمل ده بطريقة مظبوطة. بيفيد الموظف في شغله ازاي نقدر يوزع شغله بين المهام اللي مطلوبه منه، ويقدر يأديها كلها بطريقه فعاله وفي اقل وقت ممكن، بحيث ان هو يبقى بينجز في شغله. مش محتاج انه يقعد وقت كبير جدا في الشغل عشان يخلص حاجات ممكن تخلص في عدد ساعات قليل. عشان كده حابين نبتدي بموضوع إدارة الوقت كأول موضوعات الحلقات بتاعتنا أو البرنامج بتاعنا. حابب ان انا اقول لكم ان احنا هنتكلم على مبدأ مهم من مبادئ إدارة الوقت. كل حلقة من حلقات المجموعة دي هنتكلم على مبدأ واحد بس. هنحاول يكون مبدأ عملي جدا قابل للتطبيق زي ما اتفقنا الحلقة اللي فاتت، حلقة المقدمة. المبدأ بتاع النهاردة يمكن احنا اول حد اتكلم عليه باستفاضة كان دكتور ستيفن كوفي. كتير منكم سمع الاسم قبل كده. هو مؤلف أحد الكتب الأكثر مبيعا في العالم، واللي بيعتبر مرجع لمعظم الناس اللي شغالة في مجال التنمية البشرية، ومرجع لمؤلفين كتير جدا اشتغلوا في تأليف كتب في المجال ده بعد كده. كتاب كان نزل في أوائل التسعينات تقريبا. كتاب بعنوان العادات السبع للشخصيات الأكثر فعالية. سر نجاح الكتاب ده إن ستيفن كوفي بحكم عمله كمستشار لعدد كبير من رجال الأعمال والسياسيين قدر إن هو يحتك بالشخصيات دي بصورة مباشرة. قدر إن هو يكون معلومات عن عاداتهم وبيتصرفوا إزاي، إيه اللي بيميزهم عن غيرهم، وقدر يطلع بحاجات مشتركة. قدر يطلع بسبع عادات مشتركة. الناس دي كلها، الناس اللي اشتغل معاها كلهم، الناس الناجحين دول، الناس الفعالين دول، كانوا ملتزمين إن هم ينفذوه. كلهم عندهم السبع حاجات دي مشتركة. جمعها في كتاب واتكلم عليها، وكانت أساس لعلوم التنمية البشرية بعد كده. العادة الثالثة اللي اتكلم عليها في الكتاب بتاعه بيقول فيها: ابدأ بالأهم قبل المهم. عادة مهمة جدا، ودي يمكن المدخل بتاع موضوع إدارة الوقت. هنتكلم النهاردة على حاجة متعلقة بإدارة الوقت، وهي بيسموه مربع الأمور الهامة والعاجلة. يمكن كل حاجة بنعملها في حياتنا هي حاجة من بتقع تحت تصنيف حاجة من أربعة. يا إما إن الحاجة دي مهمة ومستعجلة، بمعنى إنها حاجة مهمة جدا ليا ولازم تتعمل دلوقتي. يا إما إنها حاجة مهمة بس مش مستعجلة، يعني حاجة مهم إنها تتعمل وهتفيدني جدا في حياتي، لكن مش لازم تتعمل دلوقتي حالا، ممكن أتأجل شوية. الحاجة الثالثة أو التصنيف الثالث هو الحاجات المستعجلة لكن غير هم. حاجة مش مهمة قوي بالنسبة لي لكن مستعجلة، هنتكلم عليها ونعرف زي ايه. اخر حاجة او التصنيف الرابع اللي هي الحاجات اللي لا مهمة ولا مستعجلة. هنتكلم سريعا على كل مربع من الاربع مربعات دول، وهنشوف امثلة ليه ونشوف المفروض ان احنا نتعامل معاه ازاي. اول مربع عندنا هو مربع الامور الهامة والعاجلة، بيدوله اسم مربع الكوارث. المربع ده عبارة عن كل ما يمكن اعتباره حاجة مهمة جدا ولازم تعمل دلوقتي حالا. زي ايه؟ زي مثلا ان انت عندك امتحان بكرة الصبح ولسه ما ذاكرتش. لو ما ذاكرتش ودخلت امتحان من غير ما تذاكر هتسقط في الامتحان. ولو الامتحان ده مهم بالنسبة لك، حاجة في الكلية او حاجة انت عايز تنجح فيها، يبقى دي حاجة مهمة بالنسبة لك. ليه مستعجلة؟ مستعجلة لازم تعمل دلوقتي، ما ينفعش تتعمل بكرة. مثال تاني، العربية بتاعتك عطلت في وسط الطريق. انت عايز تصلح العربية، لازم تصلحها دلوقتي عشان تعرف تمشي بيها، لازم تاخدها للميكانيكا دلوقتي. ما ينفعش تقول طب انا هسيبها هنا اسبوع وبعدين بعد اسبوع بشوف هعمل فيها ايه.
حاجه ثالثه، في الشغل بتاعك مطلوب منك تقرير انه يتسلم بعد ساعه او يتسلم بكره الصبح، والتقرير ده كان مهم، ممكن يكون مطلوب منك من فتره وانت نتيجه انك اشتغلت في حاجات تانية ما عملتوش، تحول لحاجه مهمه ومستعجله. تقرير مطلوب من رئيس مجلس الاداره، في زياره مهمه جايه تناقش البرزنتيشن اللي انت مجهزها، لازم تجهز دلوقتي حالا، حاجه مهمه في شغلك جدا ومستعجله لان انت متاخر عليها والديدلاين بتاعها جه. ده مربع الكوارث او الامور الهامه والمستعجله. المربع الثاني المربع بتاع الامور الهامه لكن اللي مش مستعجله او مش عاجله. زي ايه؟ زي كل ما يتعلق بالتخطيط. عايز تحط خطه لفكره جديده او لمشروع جديد هتبتدي فيه لسه، عايز تذاكر الامتحان بعد شهرين، عايز تحضر دورة تدريبية في موضوع معين، عايز تحضر دورة في الأوفيس مثلا أو حاجة في متعلقة بالإدارة أو التنمية البشرية، تتعلم حاجة جديدة. دي حاجة مهمة وهتفيدك في مستقبلك والكارير بتاعك، لكن في نفس الوقت ما هيش مستعجلة، ممكن إنها تتعمل النهاردة، تتعمل بعد أسبوع وهكذا. حاجة زي إنك تبني علاقات مع ناس جديدة، تتعرف على ناس ما كنتش تتعرف عليهم، ما كنتش عارفهم قبل كده، هيفيدوك في الشغل، هيفيدوك في حاجات متعلقة بمستقبلك بعد كده. كل دي حاجات مهمة جدا انها تتعمل لكن ما هياش مستعجلة. مربع رقم 3 متعلق بالامور العاجلة اللي هي المستعجلة لكن مش مهمة. زي ايه؟ زي مثلا ان يجي لك تليفون مع واحد صاحبك بقاله كتير ما كلمكش او ما تقابلتوش بقالكوا فترة، وتقعدوا تتكلموا مثلا لمدة ساعة. ليه مستعجل؟ لان هو كلمك دلوقتي، انت عايز ترد عليه، فحاجه لازم تعمل دلوقتي حالا، لكن مش مهمه. مش مهمه ليه؟ لان انت ما كنتش حامل حسابك عليها انك تحط فيها كل الوقت ده، انت الوقت ده كان ممكن عامل حسابك تعمل فيه حاجه تانية، فبقت حاجه مستعجله لكن ما هياش هامه، ما هياش في الاجنده بتاعتك. حاجه كمان ان حد مثلا من اصحابك او من قرايبك، انت كنت مرتب نفسك تعمل حاجه معينه النهارده في اليوم بتاعك، وكان في التليفون انا هقعد دلوقتي عشان ننزل مع بعض، ننزل نشتري حاجه، ننزل نخرج، ننزل لاي سبب، فبقت حاجه مستعجل، هو يعدي عليك دلوقتي عشان ياخدك، لكن في نفس الوقت مش مهمه انها مش في الاجنده بتاعتك او في جدول الاعمال بتاعك اللي انت مرتبه، وغيرت الجدول بتاعك علشان الحاجه المستعجله اللي جات لك. فالامثله كتير في الجزئيه دي. فجاه جالك، كنت قاعد في الشغل، بعدين حد مثلا من زمايلك مش موجود، فاتكلفت بشغل كان هو المفروض يعمله ومطلوب انه يتسلم دلوقتي، عايز تعمله مكانه. كل دي حاجات مستعجله لكن مش مهمه لانها ما كانتش في الاجنده بتاعتك قبل كده، وحاجه مش هتفيدك انت شخصيا على المستوى او على المدى البعيد. المربع الرابع هو مربع الحاجات اللي لا مهمه ولا مستعجله. زي مثلا زي نوع كتير جدا مثلا على النت، على نعمل شات او نقعد على الفيسبوك نتفرج على فيديوز مثلا. دي حاجه مش مهمه قوي، انت بتعملها حاجه للتسليه، لو ما اتعملتش مش هيحصل حاجه ومش مستعجله. الفيديو ده ممكن تشوفه دلوقتي، ممكن تشوفه بكره، ممكن تشوفه الاسبوع الجاي، الحاجات موجوده. الشات ده ممكن تعمله في اي وقت تاني وهكذا. فناس كتير اللي بينزل بقى يقعد في مكان مع اصحابه ويخرج في حته يتفرج على ماتش، يعني اي حاجه هتعملها لا تندرج تحت بند الحاجات اللي هي لم انها مهمه او مستعجله. دول اربع مربعات بتوعنا. اللي يهمنا بقى والجزء العملي في الحلقه بتاعتنا النهارده واللي احنا عايزين نطلع بيه، ايه هو المهم في الاربع مربعات دول؟ هل الاهم هو مربع الكوارث وده المربع اللي لازم اهتم بيه، ولا مربع الحاجات المهمه، ولا الحاجات المستعجله، ولا الحاجات اللي مهمه ولا مستعجله؟ يمكن العلماء لما عملوا تحليل، ودكتور ستيفن كوفي لما عمل تحليل للسياسيين ورجال الاعمال الناجحين، لقى انهم بيقضوا من 60 ل 70% من حياتهم في مربع رقم 2، اللي هو مربع الامور الهامه غير العاجله. أهمية المربع ده في إيه؟ أهمية المربع ده إن هو مربع مستقبل، زي ما كنا مربع التخطيط، مربع العلاقات، مربع النجاح، مربع تنمية الذات. مشكلة المربع ده إنه دايما بنيجي عليه. طيب إزاي إن إحنا نكبر الوقت بتاعنا اللي بنقضيه في مربع رقم 2؟ بإن إحنا نقلل وقتنا في المربعات الباقية. طيب مربع رقم 1 نقلل وقتنا فيه إزاي؟ مربع رقم 1 بالأمثلة اللي قلناها، نلاقي مربع رقم 1 بينقسم لنصين. النص الأولاني حاجات خارجة عن إرادتنا، زي مثلا إن أنت لا قدر الله تبقى ماشي ويحصل مثلا ايه حادثه، تخبط في عربيه تانية او حاجه، ساعتها دي حاجه لازم انها تتحل دلوقتي وحاجه مش بايديك. لكن في نفس الموقف ان العربيه تقف منك فجاه نتيجه ان انت ما خدتش بالك من لمبه البنزين بتنور، او ان انت ما حطيتش فيها ميه فسخنت منك. طيب يبقى احنا في حاجات في ربع رقم 1 نقدر نتجنبها من خلال ان احنا
اشتغل في مربع رقم 2. مربع رقم 2 مربع المستقبل. انت كان ممكن تحط بنزين في العربيه بدري، العربيه ما تقفش منك، تحط فيها ميه بدري ما تقفش منك، تذاكر بدري الامتحان بتاعك ما تضطرش تذاكر ليلتها، تجهز للبرزنتيشن بتاعتك او التقرير بتاعك من بدري ما تتزنقش فيه ساعتها. فمربع رقم 1 بيقل جدا لما نشتغل في مربع رقم 2 كويس للتحضير لحاجات اللي ممكن تتحول لمربع رقم 1 لو ما اشتغلناش عليها. في بعض الحاجات الصغيره جدا بتبقى خارجه عن ارادتنا، دي بنتعامل معاها في ساعتها، زي حاله وفاه لصديق ليا لازم ابقى موجود جنبه في الوقت ده، فدي حاجه مهمه وحاجه مستعجله تتعمل دلوقتي ما ينفعش انها تتاجل. مربع رقم 3 من المربعات اللي صعب جدا ان احنا يعني نقللها نتيجه تقصير منا احنا، مش نتيجه اي حاجه ثانيه، نتيجه ان احنا بنتكسف نقول لا. مربع رقم 3 مربع الحل بتاعه سهل جدا، لكن التطبيق بتاعه بيحتاج منا مجهود. ان انت تقول لا. ازاي تقول لا بطريقه شيك؟ ازاي ترفض الحاجه اللي جايه لك وانت مش عامل حسابها بذوق؟ حد جاي يقول لك طب احنا عايز انزل معاك اشتري حاجه دلوقتي، ازاي تقدر تاجل الميعاد ده من النهارده اللي كنت هتشتغل فيه في حاجه متعلقه بمربع رقم 2 وتاجلها؟ طب ايه رايك معلش يا محمد نخليها الجمعه الجايه في الويك اند بتاعك، يبقى انت حاطط مساحه من الوقت تقدر تعمل فيها المشوار ده معايا. مربع رقم 3 كل الحاجات المستعجله اللي بتجيلك من بره حلها انك تقدر ازاي ترفضها وتتعامل معاها. كل ما تقدر ان انت ترفض عدد اكبر من الحاجات اللي انت شايف انها مش مهمه بالنسبه لك وهتعطلك وتقلل وجودك في المربع ده، كل ما بتدي مساحه ووقت اكبر لمربع رقم 2. مربع رقم 4 ده التعامل معاه يعني لحد بيبقى سهل جدا بان انت تحاول تلغيه خالص. طبعا يعني كلنا بنبقى حابين ان احنا نقعد نتفرج على فيديوز، نحب ان احنا نعمل شات مع اصحابنا، نحب نتفرج على التلفزيون، سواء نتفرج على ماتش نتفرج على حاجه ثانيه، لكن في الاخر الموضوع في ايديك. الموضوع في ايديك ان انت تقول ايه لا ده مش وقته، لا الاهم ان انا اعمل حاجه ثانيه هتفيدني في مستقبلي بعد كده. فالموضوع قرار في ايديك. مربع رقم 2 هو المربع اللي ليه اولويه، هو المربع اللي ليه اهميه اللي تقدر تقضي فيه اكبر وقت بان انت تشتغل كويس في مربع 2. فمربع رقم 1 الكوارث بتاعته تقل وده هتبقى حاجه مفيده بالنسبه لك. تقول لا للحاجات اللي تجيلك مربع رقم 3، الحاجات المستعجله اللي بتجيلك وانت مش عامل حسابها. ترتب اولوياتك على قدر الامكان عشان تحاول ان انت تتجنب الحاجات اللي ممكن تجيلك في المربع ده. اخر حاجه ان انت تحاول تقلص جدا الوقت اللي بتقضيه في مربع رقم 4 علشان يبقى عندك مساحة أكبر للوجود في مربع رقم 2. يمكن كده خلصنا الجزئية الخاصة بالأمور الهامة والمستعجلة. أتمنى إنها تكون حسيت إن فيها إضافة أو إنها قابلة للتطبيق. هنستنى تعليقكم على الحلقة واقتراحاتكم زي ما اتكلمنا. بشكركم مرة تانية وأترككم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.